والدراري mais سقسيتيني قلتي لي ربيتيهم، انا ولادي كي كبروا انا ما ربيتهمش، تما رباهم. وسام قلتي تربيت عند والديك. عند والدي. وقعدت 5 سنين ما شفتيهاش، وبعدها؟ ياسين داه بوه تربى مع مرت بوه. زعما انا كي شغل direct حطها في livret تاعه مع مرته، parce que مسكينه ما تضنهاش، فهمتي؟ وانت كنتي قابله؟ قبلت، باغي ندير، داه بوه. ما ذاك الوقت كنت صغيره، كنت طايشه، ما نعرفش، فهمتي؟ وستة، عندي 6 مع راجلي تاني بابا، ثلاثة اللي ربيتهم كي ولادي كبروا. ولادي تما ما ربيتهمش انا، رباوهم les nourrices. فكان ولادي ما حسيتش بالتربية تاعهم. قلت انا نجيب بنت ربيها تكبر معايا ونديها les couches، نحس حياتي غنى، نشوف ولادي، انا jamais فارق ولادي. في اي مرحلة قلتي اني حابة نحس الامومة ونعيشها؟ رجينا راه عندها 12 عام، جبتها مولاد 26 jours. يعني في كان عندك 40 عام. قلت نجيب وحده من la pouponnière ولا نربيها ولا، بصح انا مش متبنيتهم زعما غير في وجه الله ولا زعما ولادي نبغيهم خير من ولادي اللي من كرشي. حسيتي بالامومه في سن اكبر؟ اه. وما حسيتيش بالامومه لما كنت صغيرة؟ عباكي بلي هاجرت البلاد ديتهم معايا، ما نجمش نخليهم ورايا ولادي، الغالب ما قدش. وزايد مصارحتهم بامهم، تجي تشوفهم، ما زعما حكيت لهم كلش. انت ضد فكرة الناس اللي تتبنى وتخلي الطفل هذاك توهمه وكانه ولدهم؟ انت ضد هذه الفكرة؟ انا واحد ضد هذه الفكرة. انا زعما نقول باللي زعما واحد كي ربي غولي، يعني انا ربيت ثلاثة ولادها ثلاثة، هي ما هي مسكينه تولد وزعما تمد للناس ولا تحطهم. صح ديت انا رجينا، ومن بعد زادت محمد ربتها المرحومة بنتي الله يرحمها، قالت لي نشدها. وفي الثالثة جابتها لي غير تقعد عندي واحد la semaine ولا ولفتها. وصلت احتجت كتبيه، قالت لهم ديت لي ولادي وتشوف فيا على جال هادو ندير la bagarre. ديتهم ما قانونيا، بصح ما قالت لهاش ولادها، خلتها تجيب، parce que علاه؟ نخاف من ربي كي تحرمي كبده من كبده، على بالك. انت حسيتيها لما تحرمتي من ديتهم الغربه، حسيت كي شغل بعدتهم على امهم، ما خلينيش خاطري. هما قالوا لي ماما حنا نروحوا l'Algérie، قلت لهم انا بروحي في قلب l'Algérie نعودوا، انا بروحي كرهت الغربة. كلهم زعما يصارحوهم، parce que الصغار يتشوكوا، تربي واحد تشوف.